بعد مواقف أو كلام رح تسمعه يا برج الميزان، رح تكتشف إنه في أشخاص بتحبك وفي أشخاص بتكرهك، وكمان في أشخاص عايشين معك أو قاعدين معك بالحياة أو بعلاقة بس علشان مصلحة وعلشان استغلال. عندك كمان خلال الفترة القادمة شخص بيحاول إنه يتعالى عليك، بيحاول إنه يفرض شخصيته عليك، رح تشوف هذا الإشي ولازم يكون أسلوبك معاه بالمثل. بالنسبة للوضع العملي، في عندك نجاحات كتير، في عندك أرزاق كتير خلال الفترة القادمة، رح تشوف اهتمام كتير كبير من محيط شغلك أو من محيط عملك، تمام. وهذا الإشي رح يدر لك دخل رائع. في عندك كمان ممكن يكون في سفر، السفر إذا في شخص بده يسافر فأنت كثير مستفيد من هاي السفرة، حاول إنك ما تأجلها أو ما تتخلى عن هاي السفرة لأنه فيها فايدة كثير كبيرة.